السعال. السعال وهو حالة يقوم بها الجسم بتنظيف مجرى التنفس من أي عوالق، ويحمل رئتين من الجسيمات المستنشقة، لكن قد يصبح السعال مزمن. هناك طرق علاجية مختلفة للسعال، سواء منزلية بمنتجات ديكسين للأطفال والبالغين، أو من خلال زيارة مركز الرعاية الصحية. وللملاحظة أن منتجات ديكسين هي أغذية وليست أدوية أو عقاقير طبية، لكنها تحمل خصائص علاجية من الغذاء للسعال، لأنها سوبر فود. للحصول على هذه المنتجات بكود التخفيض تواصل معنا من أي دولة في العالم.